الخطوره شي الا بخرت شي الدار بعود الند. واش فراسك الا شعلتي عود الند في الدار اولا بخرتي الدار ديالك غادي تولي عندك التابعه ويولي فيك الماس. غادي يولي لابسك الجين الا شعلتي عود الند في الدار اولا بخرتي الدار ديالك. اكبر خطا كديروه وما عرفتوهش وهو اللي مدمر لكم الحياه ديالكم اليومنا هذا وما عرفتوهش كما قلت لكم، هو فاش كتبخروا الدار ديالكم بالبخور اولا كتشعلوا فيها عود الند. غادي تقول لي علاش نور الدين؟ غادي نقول لك انت ملي كتشعل عود الند في الدار اولا البخور ديال الحج كتقول انا غادي نطرد من البيت ديالي او من المنزل ديالي الارواح الشريره اللي منهم الجين الخبيث. لا، هنا ملي كتشعل البخور اولا عود الند يلاه كتستدعي العوالم الخفيه والارواح الشريره يتلبسوا، لان الجن كيحماق على شي حاجه سميتها البخور. وشنو هو الحل؟ الحل هو الا بغيتي تشعل شي نهار البخور في الدار اولا عود الند اولا بصفه عامه الدخان، ضروري خاصك تطلق القران اولا تقول بسم الله وتقول شي ايه من القران الكريم. واحسن حاجه كاع الا بغيتي تبخر الدار شعل سوره الدخان وتفكرني. هنا سبحان الله العظيم ما كيبقاش عندك مازال في الدار الارواح الشريره او العوالم بصفه عامه الخفيه، لان فاش كتشعل البخور مع القران سبحان الله العظيم الجن كينفر ديك الريحه وما كيبقاش مازال يحملها وكيخرج من الدار. اما الا طلقتي البخور في الدار بلا ما تطلق معاه القران هنا يلاه كتستحضر الجن وكتولي معاه في صراع وكيتلبسك وكتولي كتقول انا مالي، لانك شعلتي البخور والبخور كيحماق عليه الجن بلا قران. لذلك هذه النصيحه هذه استافدوا منها وفيدوا بها كاع الناس اللي عزاز عليكم، حيت بزاف ديال الناس طايحين في هذا البروبليم كيشعلوا عود الند اولا البخور بلا ما يطلقوا معاه القران. وكما كنقول لكم راه الدال على الخير كفاعله ولا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. ونتلاقاو ان شاء الله في معلومه جديده في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.